احترم نفسك، احترم نفسك، احترم نفسك، احترم نفسك. انا ما كنوعوعش، انا ما كنوعوعش، وانا تنقول لك احترم نفسك، راك استاذ زعما يا حسره. اسمح لي الله يخليك، انا ما كنوعوعوش، انا ما كنوعوعوش. اسمع السي. انت الاول احترم المجلس، لان انت قبيله وانت كتغوت وبغيت تغوت. حقي يا سيدي، حقي نهضر، الله يجازيك بخير، ما شغلك، حقي نهضر، عندي كلمه ديالي، ما كنوعوعش. تخرب اشنو؟ السي العامل عنده شي باش غيكمل. السيد العام. الهيئه الناخبه معروفه، يعني معروفه الهيئه الناخبه. عندنا جوج المقاعد، ثلاثه المرشحين، غادي تدار غادي التصويت مره واحده، وكل عضو غادي يختار جوج، لا ما يختارش ثلاثه، يختار ثلاثه من الغياب وصافي. نختار واحد. عندنا جوج. سمحنا، لا سمحنا، القانون علاش المستشارين، علاش المستشارين عندنا جوج مقاعد وصوتنا على واحد؟ هادشي هذا داز واحد، غادي تصوت مع واحد الجهه معينه. القانون انتخابات، عندنا جوج المقاعد، كنصوتوا مره واحده على كل واحد يصوت على مقعد. لا، كنصوت جوج مرات من غير. واش في اللائحه دابا كتحسبها؟ اسمعوا اسمعوا. واش في اللائحه ديال الانتخابات كتحسبها السيد عامل؟ اسمح لي يا سيد عامل، واش في اللائحه الانتخابات كتحسبها؟ عندنا جوج، عندنا ثلاثه المرشحين، صوت انا على جوج، واش كتحسبها؟ راه كتحسبها ملغاه. ديال البلدي وثلاثه ديال المرشحين. الهيئه الناخبه كل واحد ياخذ ورقه وغادي يختار جوج، ما يختارش ثلاثه. ما يمكنش جوج، لا باغي جوج حيت ثلاثه هذوك الجوج اللي اختاروا ثلاثه. واش في مجلس المستشارين علاش ما اختاريناش حنا جوج؟ كانوا عندنا ثلاثه المرشحين وصوتنا على واحد. السيد العامل، اسمح لي، عطينا القانون اللي كيقول هكا. السيد الرئيس، السيد الرئيس. انا ما بدي لائحه من غير نختار جوج. السيد الرئيس. راه لائحه هذه السيد العامل. السيد المستشارين لم يوجد. راه عندنا مثال عباد الله ديال مجلس المستشارين نحتذيو به، راه عندنا مثال حي. السيد الرئيس. السيد الرئيس، شوف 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 السيد الرئيس، السيد العام المحترم، هادشي اللي قلتي على راسنا وعينينا، ولكن غير من اجل التوضيح، كيكونوا في دائره برلمانيه جوج ديال المقاعد، كيدخل واحد المصوت كيدير ثروه وحده، وهما راه جوج النواب برلمانيين غيدوزوا. مين غادي يدير ثروه وحده كيشوفوا العدد، كيشوفوا شكون جاب المرتبه الاولى وشكون جاب المرتبه الثانيه. ما يمكنش هما اليوم اي واحد دار جوج ثروات كتسمى بالغياب. حنا دابا بالنسبه لينا دابا نتوما بغيتو جوج اللي بغيتو، انا دابا مثلا هاد الثلاثه هادو بغيت فيهم جوج، غادي نختار جوج، نختار جوج. لا، غادي ناخذ صاحب المرتبه الاولى وصاحب المرتبه الثانيه. اختار واحد، قانون ديال الانتخاب اختار واحد. عندنا الحق. صوت على واحد. كتصوت على واحد. صاحب المرتبه الاولى يدوز، وصاحب المرتبه الثانيه يدوز، وصاحب المرتبه الثالثه ولا يخلص. ما تصوتش جوج مرات، ما عندكش حق تصوت جوج مرات. ما عندكش الحق. هذا هو القانون. صوت جوج مرات، هادشي اللي كاين، القانون الترجيح ديالو. الرئيس، باش نعاودو نفسرو، سيد الرئيس، سيد الرئيس، دابا الا صوتنا جوج مرات في ورقه ملغات، خاصنا نصوتو مره وحده مره وحده. راه ما يمكنش نصوتو جوج مرات في ورقه ديال التصويت. السيد الرئيس، راه ما كايناش حتى شي قانون كيقول بان ناخذ ورقه ونصوتو فيها على جوج مرات، وحنا عندنا ثلاثه المرشحين، واخا بغينا راه كنفرزوا الاصوات، ما يمكن ليناش، راه كتكون ملغات هذيك الورقه، راه ما يمكنش تحسب. عندنا جوج مقاعد. على فردي عندنا جوج مقاعد، غنصوت كل واحد يصوت على واحد، ومن بعد غنفرزوا، غناخذوا الاول وناخذوا الثاني. ولكن اللي صوت على جوج اشخاص كتسمى ملغات، صوت على واحد، وديك الساعه غنفرزوا الاصوات، هادشي علني غيكون. دابا كاين خلاف على نقطة واحدة. حنا غادي نصوتوا في مرة واحدة. donc هذا هو الاتفاق. كل واحد غادي يصوت، واش غادي يصوت على جوج؟ لا، على واحد. ما يمكنش السيد. واحد ماشي حوايج. السيد عطى واحد الرأي بلا ما يكون عارف التفاصيل ديال هذا الاقتراح. مشى عاود يسول المؤلفين ويجيب لنا اخر. ما نبقاوش. السيد الرئيس، الا بغاو يصوتوا على جوج يكون سري. مرة واحدة.